بزوار موقع هبة بريس. نستضيف اليوم الدكتور والأستاذ الجامعي والخبير الاقتصادي رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله الدكتور السرغيني فارسي. أهلا وسهلا بك. مرحبا. الأستاذ، كما هو معلوم أنكم عضو في جمعية مونبلغان سوسيتي تضم مجموعة من الخبراء الاقتصاديين، بينهم فريدمان وهاييك وبعض الخبراء الحاصلين على جائزة نوبل للاقتصاد. عقدتم اجتماع في دولة عربية إفريقية لأول مرة بالمغرب. شاركتم في الملتقى العام ديال الجمعية بجمهورية التشيك. اخترقتم أسستم لدبلوماسية جديدة عن طريق العلم الاقتصادي. ما هو في قراءتكم شنو ممكن تضيف هاد السياسات الجمعيات أو الجمعيات الدولية كإضافة للعلاقات المغربية سواء في شقها السياسي أو في شقها الاقتصادي؟ نشكرك جزيل الشكر على طرح هذا السؤال العريض. في الحقيقة لا سوسيتي أو ما يسمى مونبلغان سوسيتي هي جمعية عالمية كتضم واحد عدد ديال الاقتصاديين العالميين الحاصلين على شهادة نوبل، واللي ذكرت منهم المؤسس ديالهم هايك، فون ميزيس، فريدمان، بيوكانان، كوز وبيكر والى غير ذلك من الاسماء المرموقه والمعروفه في العالم الاقتصادي وفي العلوم الاقتصاديه وفي العالم وفي السياسات الاقتصاديه العالميه. وفي الحقيقه كان عندنا شرف كبير هذه السنه هذه باش هذه الجمعيه اختارت في المغرب واختارت مدينه فاس واختارت بالطبع جمعيه سيدي محمد بن الله باش دير ذاك المؤتمر ديالها جهوي، واللي الحمد لله كان ناجح بكل المقاييس، واللي حضروا فخامه رئيس جمهوريه التشيك فاكلاف كلوز اللي هو استاذ كبير في الاقتصاد وخبير في علوم الاقتصاديه، واللي كان قبل ما يولي رئيس الجمهوريه كان وزير الماليه والاقتصاد ووزير الاول في الريبوبليك التشيك، واللي الحضور ديالو كذلك الحضور ديال مارين فارغاس حاصل على جائزة نوبل في الآداب 2010 واللي حضر، وكذلك مجموعة من الاقتصاديين ونقدروا نذكروا منهم سكوزن اللي الآن يعتبر من 20 الشخصيات المرموقة في العالم الاقتصاد، واللي حضر فاس وكان حضروا نقدر نقول كان ذاك اللقاء ناجح بكل مقاييس. هذه شهادة ديال المشاركين في هذا المؤتمر. فيما يخص الأهمية والمؤتمر اللي العام اللي كان مؤخرا في براغ واللي حضرته بمعية أساتذة مرموقين من جامعة سيدي محمد بن الله، اللي هذه الجمعية وجهت لهم الدعوة واللي حضروا، اللي كان أول مرة المشاركة ديال المغرب كتمثل العالم الإسلامي والعربي والإفريقي. ونقدر نقول أننا شعرنا ان بواحد الفخر وبواحد السعاده وواحد الاعتزاز للدور اللي كيلعبوا المغرب، واللي الان كنا جامعه والمغاربه نقول الوفد اللي كان حاضر، وكانوا شخصيات بارزه اقتصاديين، واللي فخامه الرئيس فاكلاف كلوز استضاف المؤتمر الدعوه ديالو في براغ، واللي كان استقبال رائع، واللي الحفاوه ديال الاستقبال وكذلك الاهميه اللي تعطات الوفد المغربي. ونقدر نقول ان الوفد المغربي كان حاضر بقوه، لان احنا غادي ننظموا نوفمبر المقبل 100 سنه على مرور تاريخ عيد الميلاد، نقدروا نقولوا العيد الميلاد ديال ميلتون فريدمان، واللي اول مره المغرب وجامعه سيدي محمد بن الله غادي تنظم مؤتمر او ندوه نقدروا نقولوا في شخص هذا الرائد الاقتصادي
واللي في الحقيقه طبع بالافكار ديالو السياسات الاقتصاديه العالميه. هذا ان دل على شيء نقدر نقول ان هذه الجمعيه تعتبر مختبر للافكار الجديده. نقدر نقول الافكار ديال الخصاصه وديال تحرير السوق وديال كل هاد الجمعيه هي نقدر نقول واحد القسط كبير ديال الافكار من الافكار النظريه اللي تتضمن السياسات الاقتصاديه. ونقدر نقول لك ان السياسات اللي تبعوها الان جمهوريه التشيك وكذلك واحد العدد ديال الدول كنعرفوا داك ليكول شيكاغو المشهوره في العالم الاقتصاد، شكون المؤسس ديالها هو فريدمان. فاحنا غادي نعتز اننا غادي ننظموا وهذا التنظيم ديال هذه الندوه هي في الحقيقه معايير ديال الاقتصاديين عالميين وناس عندهم نفوذ كبير في هذه الجمعيه، واللي غادي ينظموا معنا هذا اللقاء اللي غادي يكون ان شاء الله في شهر نوفمبر من السنه المقبله. فهاد السنه نوفمبر المقبل. كنظن ان باش نجاوب على السؤال ديالك زياده على الدبلوماسيه الجامعيه اللي كتقوم بها الجامعه، كنظن ان اكثر من هذا وذاك هو اننا التموقع، لان خص الاطر المغربيه والاساتذه الباحثين المغاربه يكونوا حاضرين في جميع نقدر نقول الشبكات اللي عندها التاثير العالمي. وكنعرفوا ان هذه الجمعيه التاثير ديالها كبير في الناحيه ديال السياسات الاقتصاديه العالميه. ما كاينش سياسه اقتصاديه الان اللي ما الاصول النظريه نعم متاثره من هذا الباحثين. فكنظن ان الوجود والحضور ديالنا القوي الوزين هو كيجعلنا اننا ما نخليوش ذاك الفراغ ونساهموا حتى حنا في هذه الافكار الجديده، وما نكونوش هذوك المستهلكين اننا كنستهلكوا الافكار دون ان نشارك فيها. الان حنا الحمد لله نشارك، والمشاركه ديالنا كانت قيمه، والمؤتمر اللي كان فاس كان ناجح، والمشاركه ديالنا كانت انا اخذت الدواء الاربعه الاساتذه كلهم من كليه الحقوق، من الاساتذه المرموقين في الاقتصاد وكذلك في القانون العام. فهذا في الحقيقه نعتبروه ان نقدروا نقولوا الفرنسيين كيقولوا اون بيرسي. هذه راه في الحقيقه ان دخلنا لواحد المجال، واحد الميدان اللي هو ميدان فيه الانتقاء كبير، وباش تكون الدعوه وباش تكون عضو فيه كيمر بواحد العدد ديال المراحل ديال الانتقاء. فالحمد لله نقدر نقول ولا ذاك المصداقيه ديال المملكه المغربيه وديال جامعه السيد محمد عبد الله وديال العمل اللي كنقوموا به لما وصلنا لهذا. استاذ في السياق هذا كيجرنا نطرحوا واحد السؤال اللي هو مطروح حاليا في التصنيف الاخير ديال المنظمه اللي كتصنف يعني الترتيب ديال الجامعات. لاول مره تصنيفوا باعتبار ان الجامعات الاخوين هي الجامعه اللي كتكلاصا الاولى اذا كترتب الترتيب الاول، هي اللي الترتيب ديالها كان في 159 يعني في ترتيب الجامعات العالميه، ويعني كان تراجع كبير. في نظرك شنو هو السبب ديال التراجع ديال الجامعات المغربيه؟ لا كنظن ان التراجع ديال الجامعات المغربيه في الحقيقه الان ما كانش وعي اننا الجامعات المغربيه تساهم في لان هذا الترتيب هو تابع لواحد المؤشرات. هذيك المؤشرات حنا غافلين عليها، ما كنعطيوهاش الاهميه. الان كيخصك دير تنشر في مجلات عالميه عندك خص يكون عندك خليه التواصل. نعم خص يكون عندك. ملي كنتكلموا على البري نوبل راه كيدخلوه، لان البري نوبل ملي كتجيب وكتجيب دي بري نوبل وكتوجه لهم الدعوه وكيجيو للجامعه فكيعطيو واحد الصيت عالمي. كذلك عدد البراءات البحوث الى غير ذلك. وهذا الشيء هذا كله في بعض الخطرات في الجامعات كيبقى في الرفوف. الان كيخصنا نتمنوا ونبرزوا ونقدروا نقول بلغه اخرى خصنا نبيعوا المنتوج ديالنا. ما كنعرفوش نبيعوه، كنخدموا كنخليوه في الرفوف. اذا الان هذاك الوقت ديالك كتخدم وتخلي الاشياء ما معروفاش. ولا الان كيخص بهذا وسائل الاعلام اللي ولات عالميه، كيخص اننا المواقع ديالنا
تكون كتبرز وتكون كتعكس العمل اللي كنقوموا به. فهذه ثقافه الجامعات الغربيه سبقتنا لها، وكذلك التكتلات، لان جامعات الان الحمد لله كاين نقدر نقول جامعه كجامعه سيدي محمد بن الله بكثر تقريبا 90,000 طالب عندها ثقه، عندها وزن. ولكن في الحقيقه لا نستغل هذا الوزن. لو كانوا الطلبه كلهم كيدخلوا الموقع ديال الجامعه وكيعملوا به وكيتجاوبوا معاه، لا ارتفعت نقدر نقول تعرفت الجامعه اكثر، وفي الترتيب كيمكن لها نتقدموا. ولهذا هذه الان ثقافه اللي غادي خصنا حتى حنا نحسنوا التدبير ديالها، وكذلك كيخصنا نتمنوا البحوث العلميه اللي كتعمل في داخل الجامعات. ولهذا هذا الشيء اللي الان حنا بدينا كنقوموا به، وكنظن ان الحضور ديالنا في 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 في, في هذه الشبكات العالميه الان اصبح ضروري، وكيخصنا اننا نستغلوا هذا الحضور ونستغلوا كذلك الموقع ديالنا وديال، لان ملي كنقول مدينه فاس فاول جامعه في العالم الاسلامي في مدينه فاس، فواحد العدد الناس ما كيعرفوش هذه الحقيقه. ملي كنقولوا الدبلوم ديال الدكتوراه تعطى في جامعه القرويين هو الاول، فعدد الناس ما كيعرفوش هذا الشيء. وهذا العمل هذا ما ننتظروش الاخرين اللي يعملوه في المكان ديالنا، ولكن حنا اللي خصنا نبرزوا هذا العمل. ولهذا المشاركه الاساتذه. نعطيك مثال نجاوب على السؤال لانه سؤال مهم. ملي استاذ كينشر واحد المقال ديالو وما كيديرش الجامعه، كيدير الكليه، فما كيتحسبش، لان شكون اللي معروف في الجامعه. ولهذا فالثقافه خصها تكون ثقافه الجامعه، ونقدر نقول اننا كاين اهدار ديال واحد العدد ديال الموارد ديالنا، لان ما كنعرفوش نستغلوها. هذه كمثال. بالمثال لو كان الاستاذ كيدير في فاطمه يدير كليات كذا، يدير جامعه سيدي محمد بن عبد الله ولا جامعه التي ينتميها، لا، لان الجامعه اللي معروفه. هذا ما كيقللش من الاهميه ديال العمل بالاستاذ، ولكن كيزيد له قيمه مضافه باش كيمكن له يتحسب في الترتيب. إذن الرد أو محاولة الارتقاء بالجامعة المغربية صحيح يتم عن طريق الاقتحام عالم سبقنا لهذه المستويات، لكن هناك العامل ديال الجودة. لا يكفي الترويج للبحوث، لا يكفي هذا للارتقاء بتصنيفات الجامعاتنا المغربية، من ضمنهم جامعة سيدي محمد بن عبد الله. هناك دراسات تؤكد بأن 51% من الأساتذة في طوال مشوارهم المهني لم ينشروا مقالا أو علميا في هذا الباب. هناك جودة التدريس بالجامعات. هناك مجموعة ديال النقاط اللي ممكن تلقى بالجامعة المغربية من بين هذه الأشياء. أستاذي الكريم، رجعوا للملتقى العام ديال الجمعية، ناقشتم الأزمة الاقتصادية العالمية في ارتباطها والتحولات الاقتصادية في ارتباطها بما يشهده العالم العربي من حراك والمغربي ضمن هذا السياق هذا. إذن كيف تقرؤون الوضع الاقتصادي المغربي انطلاقا مما يشهده من حراك سياسي، حراك مجتمعي الآن، خاصة وأن هناك تضارب في نسبة في تحقيق نسب النمو على المستوى الرسمي؟ هذا سؤال عريض وخصو وقت للإجابة، ولكن نقدر نقول أن الإصلاحات الدستورية اللي قام بها المغرب، اللي كنتكلموا عن الاقتصاد كيخصو واحد الإطار اللي كيكون إطار ستابل مستقر. هذاك الإطار مستقر باللي كان نديروا الإصلاحات الدستورية، والمغرب كيمشي بعيد في الشفافية، في المشاركة، في المساهمة الشباب في اتخاذ القرارات. هذا ليس خطاب فقط، ولكن خص التفعيل ديالو والتنزيل ديالو على الواقع. وملي كيكون عندنا هذا
لا ستابيليتي الاستقرار السياسي. لأن الاستثمار كيخصو باش يجي خصو يكون عنده استقرار وخصها تكون عنده رؤية المستقبل كيمكن له ينجح. إذا كنقول أننا الآن الشروط متوفرة، والبرهان على ذلك هو أنه الحمد لله المغرب الآن أصبح نموذج يحتذى به ومثال يحتذى به ملي كنقارنوه بواحد العدد الدول العربية. ونقدر نقول أن ما ضاع في المغرب مسبقا لأن كنا سباقين في الستينات الاقتصاد السوق التعدديات الأحزاب، ولكن لم نستغلها. ملي نهار جدار برلين في 1989 الدول الشرقية أو ديال المعسكر الشرقي استفدت من ذاك الانطلاقة ديال تحرير اقتصاد السوق وأعطت ما أعطت، وأصبحت الآن بلدان ذات الاقتصاد تنافسي. الآن كنظن أن المغرب برهن الجميع أنه عنده استقرار سياسي يحسد عليه. هذا الاستقرار السياسي والدستوري الآن خصنا نستغلوه أحسن استغلال. كيف سيتم استغلاله من أجل تطوير الاقتصاد المغربي؟ يجب استقرار، لأن الآن نقدر نقولوا أن بحال كيقولوا الديكور اللي بلانطي. خصنا الآن الاقتصاد يلعب الدور ديالو. باش يلعب الدور ديالو خص الدوره خصنا يكون عندنا اقتصاد تنافسي، وخصنا نخرجوا هادشي داخل في هاد نقدر نقول من الدروس اللي هنا عاد استضفنا البارح وزيره الماليه والاقتصاد ديال نيوزيلندا، واللي هي اللي قادت هذاك الاصلاحات في نيوزيلندا اللي عطاتها واحد الشهره كبيره. اذا اش كتقول هذا شنو هو اننا خصنا نحرروا المبادره، نعطيو الفرد ديال الناس تكون عنده الحريه ديال المبادره، وما خصناش نقيدوا واحد العدد ديال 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 نقدروا نقولوا القرارات الاداريه اللي كتكتف الايدي. في نفس الوقت خصنا نعرفوا اننا الان التحدي ديالنا هو اقتصاد تنافسي، والاقتصاد التنافسي خصنا يكون عندنا الصادرات نطمحوا باش تفوق الصادرات الواردات. خصنا نخلقوا يكون عندنا نسبه النمو كبيره باش يمكن نخلقوا فرص شغل. ولكن الا كانت عندنا واحد الفلسفه اننا غادي نخلقوا فرص الشغل، غادي نخلقوا الشغل في القطاع العام او بالاحتجاج، هذا راه خطا للاجيال المقبله. علاش؟ لان ما يمكنش نتقدموا الا ما كانش تضحيات جسام. خصنا يكون عندنا ما يسمى بليبارن، نعم ليبارن والاستثمار. خص يكون عندنا نوفروا ولا نسلكوا نخليو واحد الجانب للتوفير للادخار. هذاك الادخار ملي كتجمع الادخار كيكون هو الاستثمار. باش الادخار يساوي الاستثمار. الا كنا حنا كنستهلك وما كنخدموش، كاش غادي يمكننا نتخدموا بالمديونه؟ نبقاو دائما نطلبوا الديون، غادي نبقاو نطلبوا الديون، ولكن واحد النهار غادي يجي غادي يقول لك خصك تخلص الفاكتوره فيها خده واحد النهار خصك تدي. اذا خصنا ما نكذبوش، راه خص تكون عندنا الشجاعه باش نقولوا اننا خصنا نشجعوا الادخار. باش نشجعوا الادخار خصنا نهبطوا من الرسوم الجبائيه. كذلك في العمل باش نشجعوا الشغل او التشغيل خصنا نخفضوا من الجبايه على الشغل. اذا كاين واحد القرار كنظن الان الاوان ان النظام الضريبي في المغرب خصو مراجعه، وهذه المراجعه خصها تمشي في الاتجاه ديال التخفيض ديال الرسوم الجبائيه باش كنشجعوا المواطن ياخذ المبادره ويخدم وما يمشيش يخدم في
في القطاع نقدروا نقولوا المحظور ولا في القطاع غير الرسمي غير مهيكل يدخل القطاع. باش يدخل القطاع خصك تسهل له الماموريا وتعطيه الحريه تقول له دي اجي تخدم وما غاديش دي، ولكن غادي نسهل لك الماموريا ديال العمل في الجبايه، ما غاديش الضرائب ما غاديش تكون كتثقل الكاين ديالك. غادي ندير لك غادي يكونوا تسهيلات اداريه الى غير ذلك باش ندمجوا الناس اللي ما كاينينش في الاطار المهيكل، نقدروا نقولوا في النظام المهيكل. هذه من ناحيه اخرى خصنا نعرفوا ان هذا اشياء مهمه. اولا اعاده النظام الضريبي في المغرب اسمه مراجعه، وخصنا نمشيو اننا نخفضوا ونوحدوا ونقضيو على ذاك التشتت بزاف ديال الضرائب. خصنا نديروا 2 ولا 3 ضرائب ونسهلوا هذاك النظام الضريبي في المغرب، ويكون تخفيض ونشجعوا الناس لاتخاذ. ثانيا خصنا نقولوا نعرفوا ان القطاع العام ما يمكنلوش يكون هو اللي كيوظف، وخصها في الثقافه ديالنا الجامعيه. وهذا الشيء علاش الان حنا كنعملوا في هذاك الخطوط في الابتكار وكنشجعوا الطلبه اللي خصنا الناس تعرف انها يمكن لها تنشا المقاوله ديالها ويمكن لها تربح اكثر من اللي غادي تخدم في القطاع العام. فملي كتكون هاد الفلسفه هذه وكنكونوا واعيين وكنكونوا واثقين بهذا الشيء اللي كنقولوا، كيمكننا نعطيو واحد الدفعه للاقتصاد، وما يمكن لك تحل المشكل ديال البطاله الا بنمو. بنسبه النمو خصها تكون مرتفعه. باش تكون مرتفعه هنا راح كنجيو البيت القصيد وعلاش المشاركه ديالكم في لا سوسيتي دو مونبلغا الى غير ذلك. فالدول اللي بينت على الحيويه ديالها والديناميه الاقتصاديه هي الدول اللي حررت الاسواق ديالها وحررت المبادره وحررت نقدر نقول الموارد البشريه ديالها، وعطاتهم القدرات باش انهم يبتكروا ويخلقوا فرص للعمل وفرص للانسان. اطار الحديث عن نسبه النمو الاقتصادي، كخبير اقتصادي، ما قراءتك للواقع الاقتصادي المغربي؟ واش هو في حاله ركود ولا في حاله جمود ولا في ازمه؟ وخاصه وان في التصريح الحكومي كاينه نسبه نمو اللي كانت منتظره ديال 7%، من بعد كنتفاجئوا بتقليص هذه نسبه النمو. كخبير اقتصادي قراءه في بضعه افكار لهذا. شوف، بلا ما تكون خبير في الاقتصاد وبلا ما تكون عندك شواهد عليا في علوم الاقتصاد، كاين اشياء الان اللي خصنا نلاحظوها ونشوفوا ماذا تعيش البلدان في المحيط ديالنا. نعطيك المثال ديال اسبانيا. كانت اسبانيا السنه هذه قبل هذه سنتين كان يعطى بها المثال الديناميه الاقتصاديه. الان كتعرف واحد الركود اقتصادي. نقبط البرتغال، نقبط اليونان، نقول حتى فرنسا والدول الاوروبيه كلها الان عايشه ازمه. حنا الخطا ديالنا الاول واللي قلنا كاقتصاديين ولكن مع الاسف ما هو اننا خصنا نوعوا العلاقات ديالنا. حنا بقينا الزبون ديالنا الاول هو اوروبا هي فرنسا. ملي هاد البلدان كتعرف ازمه، هذيك الازمه لابد كتنعكس علينا. خصنا نعملوا اننا نوعوا العلاقات ديالنا مع بلدان اخرى، مع اسيا، لان اسيا هي اقتصادات صاعده، وكاين امريكا اللاتينيه اقتصادات صاعده. كاين الولايات المتحده كتعرفوا انها هي الاقتصاد القوي والعظيم في العالم، هي كتخلق العمله ديالها وكل شيء كيخلص المديونه عليها، لان الدولار مطلوب، الجميع كيطلب الدولار، دونك كيتسرق. الى غدينا النظر على الولايات المتحده اللي هي الى بغينا نقولوا حاله استثنائيه، فالدول الصاعده الاسيويه والامريكا اللاتينيه خصنا تكون عندنا علاقات اقتصاديه، وخصنا يجب علينا ان نقلد او نحتذي بهذه الامثله
ديال هذه الاقتصاد ديال هذه البلدان اللي استطاعت انها ما تكونش فيها ازمه. نقدر نقول لك الشيلي واخا كنتكلموا البرازيل، المكسيك، نيوزيلاند ملي طرحنا على المشكل ما عندهمش مشكل، استراليا ما عندهاش ازمه، ولكن حنا عندنا مشكل. علاش؟ لان الاستثمار كيجينا من اوروبا، دونك ملي هي في ازمه الاستثمارات غادي تقل. هذه بلا ما تكون اقتصاد ديال حسابيا العمال ديالنا في المجال كلهم متاثرين تحويلات اذا التحويلات ديالهم غادي تنخفض. غادي تنقص السياحه غادي تنقص لان قلتي عاوتاني نفس هذه بلا ما تكون هذه مساله عالم ولا متخصص في الاقتصاد غادي تفهم ان الانعكاسات ديال هذه الازمه الان كنعيشوها. ولهذا ما كيعنيش ان نقدر نقول لك في ازمه راه كاينه فرص. الان خصنا هذه يمكن هي المناسبه باش نفكروا ونقولوا اودي الان ما خصناش نبقاو مرتكزين على الدول الاوروبيه وعلى فرنسا. خصنا ننوعوا، خصنا تكون عندنا معاملات مع خصنا نشوفوا الاستثمارات ديال البلدان الاسيويه مع استراليا مع المكسيك مع الارجنتين مع البرازيل. هذه دول اللي صاعده مع الهند الى غير ذلك. فهذا الشيء هذا نقدر نقول لك خصنا نعاود نضخموا نقول باننا في ازمه نرجعوا للموسم الجامعي. استاذ غادي نرجعوا للشطر الثاني للموسم الجامعي، الدخول الجامعي. واحد السؤال اللي هو مهم كيتفاضل، لان دابا الجامعه كيوجهوها غير ابناء الفقراء، وهذا واقع ما غاديش ننكروه، ولكن ابناء الفقراء غادي تخص دائما واحد الارضيه واللي هي اساسيا المنحه والسكن. السكن يعني كتشوفوا مثلا دار المهراس ذاك الحي الجامعي يعني من سنوات ديال الاستعمار. يعني اول السؤال الاول كيفاش كتشوفوا؟ ما فكرتوش انكم ديروا حي جديد سواء للذكور خصوصا العنصر الذكري، وان كاين واحد الجهه ايله السقوط، وفي نفس الشق المنحه سمعنا بانها تزادت بالنسبه لكليه الطب، واش ما تزادش بالنسبه للكليات الاخرى؟ لا بالعكس تزادت الطلبه ديال الكليات الاخرى ماشي كليه الطب، الطلبه ديال كليه الطب المنحه. نعم. باش بعدا كنشكرك لان بترتيب هذا الدخول الجامعي والوضعيه ديال جامعه سيدي محمد بن الله. الان جامعه سيدي محمد بن الله تحت نقدر نقول في الصداره من ناحيه عدد الطلبه المسجلين. فهذا العام وصلنا الى خدمنا غير الاجازه، c'est-à-dire السنه الاولى من الاجازه. في الاستقطاب المفتوح عندنا اكثر من 17000 طالب في الاستقطاب المفتوح، اي 5 ديال الكليات، كليتي الادب لان عندنا جوج كليات، كليه الحقوق وكليه العلوم وكليه متعدده التخصصات متسعه. الى ضفنا لهم الاستقطاب المحدود بما فيهم كليه الطب، كليه الشريعه، لا الشريعه مفتوحه، كليه الطب، كليه العلوم والتقنيات، المدرسه العليا، لا المدرسه الوطنيه للعلوم التطبيقيه، المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير. كنلقاو اننا العدد ديال المسجلين يفوق 2500، كنوصلوا اكثر من 20000. هذا الشيء هذا بلا ما كان نحتسب الطلبه اللي غادي يتسجلوا في الاجازه المهنيه لا ليسونس بروفيسيونيل، والطلبه اللي غادي يتسجلوا في الماستر والجسور ولي كلاس بريباراتوار. دونك الا ضفنا هذا الشيء غادي نوصلوا لواحد 24000 عدد طلبه جدد. فهذه بحد ذاتها جامعه. الان حنا هاد الهاله الان اللي كلشي كيتكلم على عدد الطلبه، حنا كنا طرحنا الاشكاليه العام اللي فات وقلنا اننا كاين امام انفجار ديال عدد الطلبه، ولكن عاود ما خصناش نعطيو هاد الهاله اكثر من ما تستحق. علاش؟ لان الدول العربيه كلها كتعرف هذا المشكل ديال ولكن هذه يزيد يصرح في السنوات المقبله. نتفق معك لان كاين نمو ديموغرافي، ولكن هنا راه مثلا خصنا نفعلوا البنيه التحتيه مستقره. البنيه التحتيه اللي درنا هنا هي هنا اكثر من 9600 مقعد الان في هذه السنه جديده في الطاقه الاستيعابيه. البرنامج الاعجامي كنمروا من 27000 ل 50000، هذا هو الهدف. 50000 49000 الان نجزنا منها 9600 مقعد. الباقي هو اننا باقي لنا المدرسه الوطنيه للعلوم التطبيقيه اللي خصها تنتهي الاشغال فيها، المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير، وكذلك كليه الحقوق اللي خصمنا على جوج. وخلقنا
ما يسمى مركز الاقتصاد والتدبير. كان عندنا مشكل لان كنا غادي نبنيوه في مركب سايس نظرا لبناء مركبات الاحياء وسكنيه باش ما نخلقوش اكتضاد، ونظرا لعدم وجود العقار لان كان عندنا مشكل العقار فهو ذاك الاعداديه ديال مشخرون ما تعطينا. من دابا عام ونص غادي نوصلوا ل 50,000 مقعد زياده على الاستراتيجيه الجديده ديال الوزاره من 2013 2016. الطاقه الاستيعابيه غادي تزاد ب 30,000. اذا في افق 2016 غادي تكون الطاقه الاستيعابيه ديال جامعه سيدي محمد بن عبد الله 80,000 مقعد. ولكن اكثر من هذا وذاك احنا في افق 2016 شفنا انه غادي يكون اكتضاد. للاجابه على السؤال ديالك ولان جامعه سيدي محمد بن عبد الله مدينه فاس تعد مدينه جامعيه بامتياز، لم يكن لها الحظ في الاول باش تكون عندها جامعه بمعنى الكلمه. فهذاك الحل اللي كان مؤقت ديال السكنه العسكريه واللي خلق لنا متاعب اللي كنعيشوها الان، حنا الان منذ الان نفكر وعندنا في خلق مدينه جامعيه خارج مدينه فاس بالمواصفات العالميه. وهذه هي عندنا فيها 100 هكتار الان راه في عين شقاق. احنا صيفطنا هذا المشروع الوزاره غادي تقتني هذه الارض ديال 100 هكتار، وهذا كنظن هو المشروع اللي غادي يكون من بعد. لان هذا السؤال ديالك واجه لانه كاين ارتفاع ديال الديموغرافي بالنسبه ديال هذاك، كاين طلب كبير. يعني هذه الارض ديال الدوله ولا ديال الدومين ولا ارض خاصه؟ لان اللي كانت خاصه تكون شويه يمكن لا ديال هذيك الارض ديال كتعرف ديال عين شقاق ديال الجماعه. الان احنا غادي تكون الان واحد العدد ديال الوزراء ولا باش اننا نقتنيو هذيك الارض، وغادي تكون هذا المشروع اللي غادي يكون فيه استثمار وضخ وغادي تكون فيه تمثيليه ديال الجامعات العالميه. اذا حنا الان ماشي ناعسين، ولكن الان كاين وعي ان هذا الارتفاع ديال عدد الطلبه نواجهوه. باش واجهنا هذه السنه هو اننا اقتصرنا على هذا مجلس الجامعه قرر ان التسجيل يكون مفتوح نظرا للاعداد الهائله المنتظره. 15,000 اكثر من 15,000 ديال البكالوريا ديال شهاده البكالوريا في جهه فاس بولمان، واكثر من 6,000 في جهه الحسيمه تازا تونات. فاحنا كنا كنعرفوا ان غادي يجينا 21,000 طالب. باش نعطيو اسبقيه للطلبه الجدد، مجلس الجامعه اقتصر على ان المسجلين خصهم يكونوا حاملين البكالوريا ديال 2012 2011. فهذا هو القرار اللي خدينا. اذا حنا بالنسبه للشواهد السابقه يعني هذه طرف الجزائر الشواهد السابقه ديال البكالوريا غادي يكون واحد القضيه. لا يعقل اننا هذا الشيء درناه لسنوات وما عطاش نتائج. يمكن انا ما غاديش نزيد لك انا في طين بالله واش هذه الجامعه غادي تكون الناس يجيو نركموا فيها المشاكل. ولكن لو استاذ هنا اسمح لي مثلا نعطيك مثال. الكلاس بريباراتوار الاقسام التحضيريه ديال الاداب. الصباح كنا في مكناس وكنتصلح واحد الاشكال، شي طلبه كانت الجامعه عندهم مشكل. الاقسام التحضيريه بحال اللي درت كانت تحيدت وقراو سنه وخصهم يتزوجوا في السنه الثانيه، ودابا المشكل ما تزوجوش في السنه الثانيه وعندهم الباك ديال 2010. اذا كيفاش غادي تعطيو بحال مثلا هذه الحالات هذا غير مثال. يعني هناك مثال شائك هذا مثال انا نقدر لكم الكلاس بريباراتوار فيما يخص الانسيج. نعطيك انا مثال. الان هنا قرار غادي يدخلوا في الاس 5. الان احنا البيبان مفتوحين ديال كليات الحقوق اللي كليات مثلا اسمح لي قطعتك مثلا كليه العلوم والتقنيس كليه العلوم لان مثلا التقنيه اللي كتكون مثلا اللي ما كيكونش تعذر له عنده مرض ولا تعذر له ما كملش الدراسه ديالو ما كيوليش يتقبل في ديك الكليه، دونك كيولي يمشي دار المدرسه دونك ما غاديش تقبل له الباك ديال 2010 ولا 2009. لا اذا هنا يولي اشكال غادي نقصي واحد لا غير باش خصنا نكونوا واقعيين. كاين حالات كاين حالات ولكن كاين عاود خصنا واش بغينا نعطيو الاسبقيه للناس اللي وكتعرف هذه السنه عرفت حصاد كبير ومهم ديال العدد ديال الطلبه ديال الحاصلين على البكالوريا. فواش نسجلوا اللي عنده الباك وجابوا بواحد المعدلات تعرف هذه السنه كانت معدلات عاليه اللي خلقت لنا متاعب. لان في الاخير حنا اللي كنسمحوا الجامعه
غادي تتحمل ما لا تطاق به، لان ملي كنجي الاعداد الهائله خصنا نهيئوا لها المقاعد اللازمه، فكنعطيو الاسبقيه، خصنا نكونوا ما نكونوش انانيين اكثر من حد، نعطيو الاسبقيه لهذاك الطالب الجديد. المشكل دابا اللي مطروح هو ملي عنده 17 و16 وما تخيدش في لا اف اس تي او ما يتخيدش في الطب، ما نسجلوش، خصو يمشي لكليه الحقوق او كليه العلوم او كليه الادب. فاحنا عطينا الاسبقيه لهاد الطلبه، وكنظن ان خصنا نكونوا واقعيين، ما خصناش نخلقوا مشكل في اي بلاد. ما يمكنلكش واحد السيد تعطى له حظوظ وعنده باك قديم ديال 10 سنين وعاد يجي المقعد ديال الانسان عاد غادي يبدا لاول مره. فكنظن ان هذا قرار صائب اللي تاخذوا مجلس الجامعه. علاش؟ لان الاماكن محدوده، الطاقه الاستيعابيه محدوده، ما يمكنناش الطاقه الاستيعابيه محدوده، ولكن ما كنتكلموش على اطار اخر. الاساتذه نسبه التقطير الان تعطينا 87 منصب، ولكن راه نسبه التقطير البيداغوجي تظل ضعيفه في كليه في جامعه سيدي محمد عبد الله، لان 90,000 طالب قسمها على 1321 استاذ غادي تشوف النسبه. انا ناخذوا غير المعدل. اذا هذه الاكراهات خصنا يكون التدبير ديالهم تدبير محكم، وما نحاولوش اننا نخلقوا واحد. انا كنشكركم لان تحتوا لي الفرصه باش نشرح هذه الوضعيه او نتكلم على هذا الموضوع، لان الاسبقيه انت الا كنتي في المكانه ديالي غادي تعطيها التلميذ اللي حصل على الباك جديد تمام ملي. ولكن الطاقه الاستيعابيه حنا الان فتناها كيفاش غادي اذا هنا استاذ ما بقاش سياسه الاستقطاب المفتوح. لا مثلا ملي كنعطيك الاستقطاب المفتوح ونقدر نقول لك بالنسبه لمدينه فاس والجامعه سيدي محمد الله فيها من التسهيلات اللي ما موجودات في جامعات اخرى. ونقول لك على لان الاستقطاب المفتوح راه في واحد العدد ديال الجامعات كيديروا فيه استقطاب محدود، وكيديروا واحد العدد ديال. انا نعطيك انا مثال كيف يعقل هادشي. هذا خصنا نتكلموا عليه. علم النفس في المغرب كله كاين في مدينه فاس. الطلبه ديال المغرب كلهم يجيو. كيفاش غادي يمكننا نسجلوا 1600 ديال الطلبه في علم النفس وهنا عندنا 4 الاساتذه؟ ولا يعقل. اذا خصنا نكونوا موضوعيين. حنا على داكشي كنقولوا ان الامكانيات ديالنا اللي عندنا المحدوده، وكنشكر انا الاساتذه بالمناسبه والمسؤولين ورؤساء المؤسسات، لانه كاين تضحيات جسام ولكن ما بيناش. لان الناس اللي كيقولوا وانا منهم نكون اللي كيكون ولدي عنده 15 و14 وكان يبغي يمشي لكليه الطب وما يقدرش يدخل. علاش؟ لان حنا الان بصدد الا مشيتي دابا لكليه الطب 3 المدرجات هي غادي تسمى، غادي تكون ان شاء الله السنه المقبله جاهزه. ولكن كاين مشكل اللي كيطرح عاود واللي قلتي في الاول ديال الجوده. واش غادي ندخلوا هذوك الطلبه نسجلوهم وغادي يمشي للتدريب المركز الاستشفائي ما يتدربش؟ واش غادي نكونوا اطباء دون جوده؟ اذن ولهذا فالانتقاء هو الانتقاء مهم جدا. ولكن راه الجامعه لا راه ما كتكون واحد الدور اللي هو دور نقدر نقول اجتماعي مهم جدا. ولهذا ما خصناش عاود. انا كنقول ان واحد الدائره دائما كنتكلموا على السلبيات ديال الجامعه وما كنتكلموش على ما تقوم به من تضحيات. لان هاد 23,000 طالب دابا اللي تسجلوا جدد واش سهله؟ لا سهله. استاذي الكريم، هو الحديث عن واقع الجامعه المغربيه موضوع متشعب كثير. هضرتي على البنيه التحتيه، هضرتي على المجموعه ديال الارقام. انا اللي بغيت نقول بخصوص نظام الامتحانات في الكليات ما كاينش هناك تنسيق. ما يقع في كليه الاداب ليس هو في كليه الحقوق. ليس لماذا؟ رغم ان المذكره المنظمه كتكون شامله الجامعه ككل. ثاني حاجه استاذ بالنسبه للماستر، سيره الماستر تم حذف مجموعه ديال اللي ماستر ونحن نراهن على تطوير. واش كتكلم في فاس؟
لم يكن فيه الان زياده. لا بالنسبه للمصدر ديال الاجتماع، مصدر ديال من نفس مصدر حوار الثقافات، مصدر فنون الكتابه والفن. ثاني حاجه كيف ستتعاملون مع قرار الوزير بخصوص تسجيل الموظفين في تلك المصدر؟ وشكرا. شكرا. بعدا على الاعتمادات اللي عندنا في الماستر ما كاينش يمكن يتشد شي ماستر. اذا كتكلم على دي ماستر جدد الان يمكن الاساتذه لا الماستر المعتمدين لا بد هذه يستأنفوا العمل ديالهم. فيما يخص النقطه اللي قلتي ديال طرحتي نظام الامتحانات. نظام الامتحانات كيف يعقل اننا كليه الادب ماشي هي كليه الحقوق، والمواد ديال كليه الادب ماشي هما كليه الحقوق وماشي هما كليه العلوم اللي تبدو اللي تيدي. انا ما كنفهمش ثانيا داخل كليه الحقوق غادي نقول لك ان كان احترام لواحد العدد الاشياء راه في المسالك كل مسلك يكون مخالف للمسلك الاخر. لو كانت المراقبه المستمره ما نوصلوش للامتحانات، فغاديش نوصلوا للامتحانات. ولكن هذا موضوع اخر الان. لكن هذا الموضوع استاذ كيجرنا كيما السؤال اللي سولتك، لان ما يمكنش الطالب يجلس في فاس وهو جاي كما كتعرف من بركين من زرزيط الى اخره من نواحي ديال مدينه فاس، يعني خصو امكانيات باش يجلس هو من طبقه كادحه فقيره. اذا كيفاش غادي يجلس لك هو يحضر الفروض ويحضر الحضور اليومي وهو ما عندوش امكانيات؟ لان خصو امكانيات. لا هذا هو كنظن ان السياسه الان كنظن ان السيد الوزير تكلم على ان وكنظن ان المغرب الان دار واحد القفزه كبيره. راه عدد الممنوحين منح كبر وكاين ارتفاع ديال القدر ديال المنحه. اذا هذا مجهود تعمل في ظرف نقدر نقول في ظرف سنه. كذلك كانت مجهودات دارت في السنوات الماضيه، ولكن مازال ما يمكنش كل شيء يدار في ضربه واحده اذا او لا فوق واحد. ولهذا ف ارتفاع ديال عدد المنح الطلبه الممنوحين. ثانيا الاسبقيه في الاحياء الجامعيه تعطات اللي عنده المنحه اللي هو في حاجه. ولهذا باش نرجع للموظفين الموظفين خص يكون عنده تفرغ. كيف نعطيك انا نقول لك عندهم حق كمواطنين ولكن كاينه شروط اللي يمكن لك اولا باش يمكن لك تكون الجوده خصك يكون هذاك الموظف حاضر، لان الماستر فيه خصو الحضور. الا كان حاضر مرحبا به. ثانيا هذا المشكل انا ما فهمتش انا علاش طرح هذا المشكل ديال الماستر. اخر سؤال مهم هو كاين انتقاء مع كل ماستر كيدير الانتقاء ديالو، ولكن ما خصناش نطيحوا عاود دابا في المشكل اللي نقولوا ماستر كله فيه غير موظفين وهذوك الطلبه اللي خداو الاجازه ديالو لا كتكون واحد الكوطه معينه. استاذ اخر سؤال وكيش هذا العام تشترط عليهم انهم يحصلوا على التفرغ، بينما الان كتقول ان الحضور. استاذ بالنسبه لواحد السؤال اللي يفرض نفسه هو اخر سؤال غادي يكون نختموا به الحلقه ان شاء الله، هو الجامعه باش تخرج واحد الشواهد يعني سوق الشغل. يعني كما كتعرف الجامعات في العالم كلهم ابتكرت واحد الطريقه ان الجامعات دير شراكه مع شركات كبيره. وجامعه السيد محمد بن عبد الله واش ما فكرتوش انكم تخلقوا شراكه مثلا مع الوسيط بي مع كذا باش يعني مثلا كليه العلوم تخرج لنا واحد الشواهد لسوق الشغل، ماشي ياخذ شهاده وبقى يتسنى كيما داك انت تكلمتي عليها في الاول قلتي ماشي معقول اننا نطالبوا بالشغل في القطاع العام. اذا باش نطالبوا الشغل في القطاع الخاص خصنا تكون شواهد يعني تكون مناسبه للعمل. ولهذا الا كنتي كتبع الانشطه اللي كتقوم بها الجامعه سيد محمد بن الله فهي اول جامعه خلقت قطب الابتكار. هذا قطب الابتكار هو ما يسمى بالانجليزيه ان كلوستر اللي كيجمع بين المختبرات الجامعه وكيدير بجوارهم المقاولات. فاحنا كنخدموا في هذا الصدد باش نجمعوا بين المختبرات ديالنا يخدموا يد في يد مع المقاولات. ولكن اللي غير بغيت نقول لك انا من هنا دائما كنتهموا الجامعه انها كتساهم ولا كتخلق شواهد اللي كتساهم في ارتفاع عدد البطاله. فكنظن ان هذا الحكم
ماشي الجامعه هي حلقه من حلقات متكامله كيخص المقاولات المغربيه. احنا منفتحين، احنا دائما نمد اليد ديالنا الى الشركاء في المقاولات، في الابناك، مع الشركاء ديالنا المحليين. فهاد الجامعه هي ملك للجميع، وشكون اللي كيستافد منها؟ ابناء ديالنا. وكنعرفوا ان القاطره ديال التنميه والقاعده ديال التنميه هي الجامعه وهي المدرسه. قل لي شمن جامعه عندك نقول لك شمن اقتصاد عندك تمام. الا كنت. ولكن في نفس الوقت الدول اللي تكلمنا عليها كتسب ان المقاولات تساهم في ميزانيه الجامعه، وكتسب ان الشركاء المحليين كيساهموا ماديا في الارتقاء بالجامعات ديالهم. فالان الاوان في هذا المشروع ديال الجهه الموسعه ان الجامعه وان الدوله، نقدر نقول لك الان حنا كنعيشوا في الجامعه بالدعم ديال الميزانيه ديال الدوله، وكذلك بالعمل ديال البحث اللي كيقوموا به الاساتذه واللي كيستطيعوا يجيبوا لنا التمويل من الاتحاد الاوروبي. ففرص التمويل موجوده كثيره، ولكن خص العمل باش يمكننا. ولهذا فكنقول احنا دائما منفتحين ودائما النموذج ديالنا باش نتعاملوا مع المقاولات. ونقول لك هذا خير مثال الى شتي الانشطه اللي قمنا بها في تحسيس الطلبه، في خلق المقاولات، في اللقاءات معهم. فهذا كيدل على اننا الجامعه منفتحه، ولكن كيخص المحيط ديالها والمقاولات ديالنا يكونوا كيتيقوا وما نبقاوش دائما كنتهموا الجامعه والجامعين انهم انا كنظن ان الجامعين ما كندافعوش على نفوسنا بما فيه الكفايه، وكنساو ان الكل كينطلق من المدرسه ومن الجامعه. فهاد الناس اللي خدامين في المقاولات منين جايين من التاثير ديال الجامعه. اذا فخصنا نتمنوا وخصنا نشجعوا الجامعات ديالنا ويكون لنا انخراط، ماشي غير بالكلام. لان يمكننا دابا الان كنتكلموا في هذا الدخول الجامعي، بزاف ديال وسائل الاعلام تهتم بالجامعه، ولكن خص الاهتمام يكون طوال السنه. وكذلك نشوفوا ان ما كاينش غير الجامعه هي منفتحه، ولكن هل هناك وعي ان المقاولات خصها الان. حنا كنقول لك اجي نعطيوك مكاتب داخل الجامعه وكاين امتيازات كثيره. ولهذا كنظن ان المستقبل الان وفي الدول الراقيه، الدول الناميه، هي ما يمكنش الجامعه تكون في جهه والمقاولات في جهه والشركاء المحليين في جهه والجامعه في جهه. راه الجامعه هي جزء وستعتمد، والركائز ديالها هما المقاولات هما الشركاء المحليين، والجامعه في نفس الوقت هي القاعده ديال والقاطره ديال التنميه الاقتصاديه والاجتماعيه. استاذ كنشكرك بزاف على هذا الحوار، كنشكرك على رحب الصدر ديالك. شكرا. انا اللي كنشكركم جزيل الشكر على الاهتمام ديالكم.